ايوا مولاي السلطان، واش تدير في هاد الفضيحة اللي درتي لنا؟ هما مسكينه راها مطحطحه في الفراش، وهذيك البنت اللي تفليتي عليها، عاد انايا راني حشمت في بلاصتك. يا تبغي شي واحد يضحك عليها خواتاتك وبازلك. ها والله اخويا، ها شابولك، وباغي ديها الثانية، وعلاش ما ديش الثالثة والرابعة تكمل دينك؟ الشرع هو هذا. الله يعفو عليك، والله الا صدمتينا. ايوا صافي يا نوريه، بلا ما تزيدي على ما بيا، راكي تزيدي العواد على النار، واللي فيا كافيني، ما راها مطحطحه مريضه، وما تزيديش عليا. وزيدون هذيك المراة اللي لهيها ما غاديش نسمح فيها، ولا راه دارت لي الوراق وعمرني نسى خيرها. والسهام الا بغات تجي وزعما المراة الثانية مرحبا بها، ولا بغاتي ولا ما بغاتش، ما عندي ما ندير لها انايا. وزيدون وهادشي اللي راكي تفشي فيه انتي وماشي هضره الدكان. هضرتي تفشى؟ قول والله. اشوف اخويا، انا سهام راه بقات فيا، واخا انا ما عنديش معاها، ولكن ما تستاهلش هادشي اللي صرالها. خوها شافكم وضربها. يا شتي واش تا قالت نوريه؟ ايوا انا هادشي ما غاديش تسكت عليه. وتخيل يكونوا شافوك صحاب الدوار، فين غادي تولي؟ غتولي غير معيوره في الدوار، اللي جاي يمسح فيها اليدين والرجلين، وغادي تبقى تماك عندهم، ما تزوج ما يجي حد يخطبها. يا كركب هذيك اللي في فرنسا عاود تزوج سهام، استرها، راك كيما غادي تسترها. اجي يا ولاد الناس خواتاتك، راني نقول لك اخويا انا ما نبغيش الظلم، وانا حتى انايا يا بغيت نعيش حياتي كيما بغيت. بالفم وردية راه الهضرة ساهلة، ولاني باش تطبق هاد الشيء اللي واعر، ونمشي عندها نقول لها انا وياك خصنا نتفارقوا، وبغيت وتجيب بنت البلاد. صحاب لك ساهلة وهي غادي تبغي. ودي انا راني قلت لها ما غاديش نتفارق معاك. النهار الاول ودرنا هاد الشيء في العقد. ايوا حتى واحد في الدار ما راه يفهم لك، لا انتي لا حياة لما راكم شادين معايا الضد، وخصكم تفهموني وتوقفوا معايا وتشوفوا معايا شي حل، وماشي هكا. واه يا حتى واحد ما راه واقف معاك يا حيت راك غلط بالسيف. صحابك غادي يوقفوا معاك مع الغلط ديالك ولا؟ هذا اللي عمرها تكون يا سهام بنت البلاد، وهي منا وحنا منها، وما غاديش نرضاو عليها. واخا انا ما عنديش معاها زعما الحق، ولا اني ما نبغيهاش المضرة. يا سمع نقول لك يا خويا، اللي عارف راسك راك مزوج، علاش تخرج معاها وعلاش تفلى عليها يا وتطبعها؟ ها ولا عزيز عليكم تفلاو يا لطيف. يا كاع الرجال هكا دايرين، يبغيو تفليا يا ولادي. ربي راه كاين وما غاديش يخلي يا هاد المسكينة مسكينه تطيح. يا غير بلاتي اخويا، يا والله حتى تجيبها في روحك. اما هي يا ربي دابا يجيب لها ولد الناس وغادي يسترها. يا شوف نتايا. الله يخلي لك الميمه وردية، وبدلي هاد الموضوع، راني حسيت براسي غادي يطرطق. درك غادي نفرجر هنايا وصافي، بلا ما تعيقوا عليا وتبزوا عليا، واللي فيا كافيني. وزيدون انا ما طمعتها ما والو، وهي النهار الاول لصقات فيا وهذا ما كان. ايوا شوف اختي، الله يرحم لك الوالدين، خرجي ليا من بيتي وخليني نرتاح شوية. اودي اخويا، انا بنادم كيهضر على الحق، يا ما كترضاش ما كتبغيوش، الله ما كترضى. يا سلعتكم كاملين هكا دايرة. هيا حق. ايوا خليك، انا راني غير نبهتك وعطيتك نصيحة في سبيل الله، راني اختك وباغيات لك الخير. حاول انت مني ما بغيتيش دبر روحك. يصحاب لك ياسين غادي يسكت لك ولا؟ والله الا عاد راه يوجد لك، غير استنى يا الدقة اللي تجيك منو، يا ما تجيك حتى من شي واحد. يا تفليتي على اختو. صحاب لك ياك ما صحاب لك يا الخارج ولا المدينة، يا هادي راها العروبية، يا حتى حاجة هنايا ما تدس، يا كلشي الناس تعرفها. تفاهموا انا وياه، غنقول له هاد الهضرة وبلي ودي اختو، ولكن بشرط وغتكون المرة الثانية ونخليها هنايا معاكم. مرحبا. ما تفهمش معايا، انا ما عندي ما ندير له، اللي جهدو يديرو. اش نبقى عاد نبقى نرغب وندير ولا؟ وزيدون انا وياها اللي درنا الغلط، واش دخلو؟ وبغات ديك تجي تكمل معايا حياتها، ما بغاتنيش، الله يسهل عليها وعليا، وهذا ما كان. وكتقولها بوجهك مقزدر هاكا حرفية. ماشي هذا خويا اللي يعشنا يا معاه وتربينا معاه وكبرنا معاه، وتبدلتي علينا غير مشيتي للخارج يا انت دي العقريه نتاع الهيه. انت ما تعرفش العروبية ولا؟ دبر راسك، دبر المحاينك انايا خاطيني، والله ما غادي يسكت لك. وداك الشيء اللي بقى غير يزوج لك اختو يا وتجي التالية وتخليها هنايا تمرمد. الا دارتها والله ما تحشم. وعلاش ما غاديش تبغي تجلس هنايا؟ ياك راه في العروبية غادي تجي تجلس معاكم هنايا تونسكم وتونسوها، فيها حاجة. تصبر معايا وحتى يحلمونا لا، ولا صبحت ديك المرا ماتت وبعدا غنكون درت معاها الواجب ديالي وما قدرتهاش، هذيك الساعة نديها معايا ونصايب لها الوراق. والله اخويا ضحكتيني. حاليا يا دابا سيها تسنى حتى تموت هذيك الليل هيه، ايوا دفنها وديك الساعة تصايب لها الوريقه تديها. واه هي غادي تبقى هاكيا تسنى اليوم تموت غدا تموت. ايوا لا هاد المرا ما ماتتش، عاشت يا اكثر من 200 سنة ولا نقولوا حتى 100 سنة. يا واش يا غادي تبقى طول حياتها وهي تسنى تموت ما تموت، تموت ما تموتش. ايوا لي يا هي اللي غادي تموت يا وتسبقها يا بالفقايع. يا سير اخويا سير، كنت تحشم. والله الا بنات ملي جبت معاكم الهضرة وخصو العقل. والمهم يا قلت خرجي ليا من بيتي وما بغيت حتى شي واحد، واللي فيا كافيني ما تزيديش عليا. واش كل واحد يجي عندي يقول لي تا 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 تا، وماشي انا الوحيد اللي راني كندير في الاغلاط، وكاع الناس راها تغلط وما دايرينش هاد الفضيحة كاملة. نتوما ونهار عرفتو نتوما وباقيين عليا، وراك غلط راك غلط، وضحكتي على البنت ضحكتي على البنت، وانا ما ضحكت على حد، وهي اللي صدقت فيا النهار الاول، وفي التالي سبيتو فيا كلشي. يلا اختي وردية الله يرحم لك الوالدين، خرجي عليا من بيتي خليني نرتاح، وراني مرت هاد الايام واجيت زعما عاد شوية ال congé الساعة ما congé ما والو، وخرج عليا كحل. ياك لاباس يا علاش بلاتي الباب؟ مالنا رانا نشفرو ولا؟ ياك ما وقعت شي حاجة ولا ما راها لاباس؟ وبا واش تنقول لك يا سيهام، يا تلقي ودنيك وسمعيني، هادشي اللي غادي تسمعيه يا ما غاديش تقبليه وما غاديش تفرحي. المهم يا قلت لك يا نوريه مشات عند نور الدين وهضرت معاه، واه ايوا سمعيني مليح واش قال لها. انا هذيك كاع ما تذكريها علاش، هي حيت ما كتيقش فيها، غتكون باينة عمرها طلع راسو باش ما يجيش يخطبني، هذه حاجة باينة. وزيدون خويا حاتك فيا غير انا، راكي تمشي مع الرجال، راكي تهضري مع الرجال، اهو يا نصبرتو باللي يا راها يا مزوجها، راها تهضر ليا مع الرجال مشات له حتى لدار. والله الا يا ملاح يا ملاح الشبا، ها ولا يديها، يا هذه هي الجبل كيشوف غير حد بتا يا صاحبو، ما حد بتا هو ما كيشوفهاش. يا في الصح قولي لي واش تا كاين، يا اصلا هذيك تجيب لي غير خبارات الدفشه، يا والله ما تيقها يا واخا، يا تحلف لي بالحلوف الا الحاجة باش بعينيا ما تيقهاش. يا اللي فيك يا اختي ما هناك، او يا لطيفة السم والحقد اللي فيك ولا غادي يخرج عليك. يا هي مسكينه يا مشات يا خايفة على روحها لا يحصلها راجلها، ومشات وهضرات معاه. ايوا جابت لك الخبار ومع ذلك والو. ايوا ما كتبغيهاش وما قلتي فيها حتى شي كلمة زينة، ولاني معليش ربي معاها. يا المهم يا راه داك نور الدين اللي عولتي عليه يجي يخطبك راه طلع مزوج، يا مرا لهي في الخارج. او قال ليها بلي انا ما غاديش نسمح فيها، الا تجي انتي المرة الثانية مرحبا، ما بغيتيش وتبري راسك. وشكون هاد نوريه ديالك تكون رد عليه الباطل؟ يا باش ما نديش وما نقبلش بيه، فديرها وتفوتها لهيه، وحيت راها غايره بيا. انا غادي نمشي للخارج وهي لا. حتى خويا اللي عوالها عليها تهضر معاه دايما، ديني معاك ديني معاك، وما بغاش يديها، يا خلاها هنايا قاعدة مع ما وبا ومعانا حتى حنايا. واه ودي انا ما نثيقش فيها هاد الحاجة، الا شفتها في عيني عاد نثيق، ما شفتهاش والله ما نتيقها. باز عليك السهام على هاد القلب اللي عندك قاصح وخايب، راكي انت اللي ما تسوايش. وشتي على هاد الشيء اللي راكي ديري عمرك كتفريها في حياتك. راني نقول لك هي مسكينه مشات خايفة ورجعت خايفة، وكان قريب يحصلها خويا، وانت عاد ما زايدة فيه. وتثقي ولا نهله يا كاع ما يهموناش، اضبري راسك. يا الراجل طلع مزوج وعنده المراة، الا ما تيقتيش يا سيري برجليك وغادي تعرفي الحقيقة، سيري عنده يا ولا يا راكي خايفة. خايفة مناش غادي نخاف؟ انا كنت نخرج معاه وما كنتش خايفة، عاد درك كي ساقوا الخبار والديا نخاف نمشي عنده. علاش ما نمشيش؟ وغادي نسولو وغادي نشوف واش تا كاين ديك الساعة. لا قالها لي المهم نكون انا عرفتها، ماشي شي واحد قالها لي. وسيري سيري عند ديك نوريه، راه كرات لك المخ كما كلاتو لخويا. راكي انتي اللي بلا عقل، اما نوريه ما كلات لا عقلي لا عقل خويا. واه كلاتنا بالطيبوبه ديالها والقلبها الزين، اما انتي قلبك شين اختي. سمحي لي انتي اختي وهذيك مرت خويا، ولاني انتي خايبة ما تسوايش. ها هي دارت معاك الزينة، ياه شوية وغادي تخرج على حياتها، يا وانتي والو. والله يعفو عليك يا اختي، باغية تمشي وسيري. يا شتيك الساعة يسيق الخبار خويا، حريرتك حريره معاه. ياك درك تشوهنا، الله يعطاه الله عطاه. يا الهضرة طالعه عليا ونازلة وما عندي مناش نخاف. مشي نسول على روحي يعني نشوف واش هاد الهضرة صحيحه ولا لا. واخا انايا كاع ما تيقتهاش، يعني كنت باطل ونزل عليه. المهم حتى نرتب افكاري وديك الساعة ندير شي وقيته ما يكونش هنايا هذاك خوك، يا غادي نمشي عنده، الدار راها غير قريبه، ندير السباب للبنات. اي والله يخرج العقيبه على خير. ما عرفت يا انت بغيتي تطيحي با يا ما بخطره، ياه ترديهم من الفراش. يا سهام يا سهام اللي فيك ما هناك، يا فيك تقزقيز والله لا. انا نبقى نحير معاك كي ديري لها. قول يا منير علاش جينا للسعيديه؟ إيه قلنا لهيها غادي نمشيو direct عند ما. ايوا دايزين من هنا وقلت ونقعدو شي 3 ايام هنايا، او تبان لي الدعوة زينة هنايا. ايوا ديك الساعة وكي نكملو 3 ايام نمشيو. واش تبان لك؟ اما راني صونيت لها وقلت لها حنا رانا جايين، يا كيفاش غادي نقعدو هنايا 3 ايام؟ لا لا منير لا، يا نشدو الطريق حسن. وا ايمان ما فيها والو، وصوني لخالتي وقولي لها بلي رانا في السعيديه وقلت واحد 3 ايام ديك الساعة نجيو، وما فيها والو. لا عاد وزيها لي انا نهضر معاها، وخلينا ندوزو هاد الايامات وغير انا وياك الراس في الراس، ما فيها حاجة. ودي يا منير كي دير لهم، انا ما عنديش مع هاد الشيء، هاد الكلمة هي الكلمة، عطيت لما الكلمة. ايوا المهم صافي غادي نصوني لها ونقول لها راه منير بغا يجلس هنايا في السعيديه. وزعما ايمان غير انا اللي عجبني نقعد هنايا، انت ما عجبكش. والمهم الا ما عجبكش تقعدي وغنشدو الطريق. انا قلت مع بالي نبدلو شوية الجو، وزعما جينا من لهيه الدار عامرة او الناس والغاشي، ايوا قلت نبدلو شوية الجو هنايا. ايوا الا ما عجبكش الحال نشدو الطريق وما فيها والو. لا لا منير، حتى انا يعجبني نقعد هنايا، صافي نقعدو ما فيها والو. نصوني لما نقول لها بلي واحد 3 ايام عاد نجيو. واه ها والله الا عندكم الغاشي بزاف، ما عرفتش منين كيجي داك الغاشي كامل. حنا في المدينة ما عندناش داكشي يا كثير. عاوتاني الا ما عرفتيش الله ما يجي. ايوا يا لاله مقبولة منك، مقبولة وصافي. واه عندنا الغاشي بزاف في الدوار، وحنايا كيجيب العراضه. المهم يسمعوا شي زرده ولا يجيو طايرين، ويجيبوا عائلاتهم والضياف وكلش. ايوا مزيان، وارواحي ونمشيو نشدو لوطيل، هاديك الساعة نخرجو نتساراو شوية ونمشيو ناكلو الحوت. واه الناس تبغي فين تبدل الجو، يعني راك تعرف العروبية ما عندهم فين يمشيو. ايوا كتجيهم فرصة كي واحد يدير العرس ولا شي حفلة هكا الزرده وكيمشيو. ايوا بصحتهم وراحتهم. واه يلا حتى انايا باش نبدل عليا هاد الكسوة راني حسيت بها راها عامرة، قبضت بيها. وعلى داكشي وبغيت نرتاح شوية هنايا، والله الا راني جيت من الهيم دقدق ومع الطريق وراكي عارفه. ايوا قلنا نرتاحو شوية واحد 3 ايام هنايا وديك الساعة نشدو الطريق. اجي انت اللي هنا قولي لي واش تا التبهدله اللي درتي ليه والحشايم والبدايع وخدام الراجل، واش ما حشمتيش؟ جيتي ها قدامه وبقيتي تهضري معايا، ما حشمتي ما رمشتي وما حشمتي من هذا الشلاقم اللي عندي قدو قداش. واش انا عمرني شفت المرا ديالو؟ قولي. لا اني نحشم، طارت منك طارت. جيتيني كنت بالهي، والله الا كنت غادي نمرمقها معاك ونجفف بك يا الكوري. انا اني dommage كنت مشغول. نهار بان ولدك انت اللور والحشمه طارت منك. ولاتي تلقايها عليا، وبلاتي دابا نرجع معاك دابا. يهديك الله الراجل، انا قلت مع بالي يا نشفككم يا قبل ما ديروا شي فضيحة بعضياتكم، يا واحد يسلخ الاخر. وانا كنت خايفة عليك يمشي يفوت فيك شي ضربه. واه ها في التالية كدير ليا. ها ولايني سري انا اللي جيت عندك سري، يا درتها روحي ما دارها علي حد. واه فوت فيا شي ضربه بالي ساهل لي ولا الله حتى نفوتها فيه. انا اللي غادي نضربو، انا راني رابح وديما رابح وعمرني خسرت. شوف لك الراجل واش دا الزيتون وخواه عمرو بلا حجر، وانت كاع ما كايناش في هاد العالم وحاط يعني غير انا واش تا درت واش تا ما درتش. سيري الله يهديك سيري. دروك بغا يديني الفلوس وراس المال وكلش. الله الا ولا ندير، راني معاه واقف، الله لا داهم وفلوسي غادي يديهم. كيما شفر ليا الزيتون. يا ربح يا ربح، واش انا رضيع يا الغيبة للدار لداخل ولا برا؟ وزيتون انت ما قلتيليش غادي يجي يدي الزيتون، لو كان خبرتيني لو كان حديت معاه. يا انت اللي جبتيه يا للدار، قلت له روح سير دي الزيتون، ايوا ها جا ودار شرع يديه، وزيد الله اعلم يا شكون داه، يا واش هو ولا شي حد اخر، يا ولا انت رابح يا عاوتاني يا رجعتي لعوايدك. خصك تردي لي للدار. والله الا خسارة ديك الماكلة اللي راني نوكل فيك ونعلفك، راها تمشي باطل. ودي يا ودي. والمهم انا راني عطيت له الكلمة، قلت له سير دي الزيتون ديالك وراني فلوسي، ها هو اللي فيه الدغل، وانا ما يهمنيش، المهم الفلوس راني ديتهم. الزيتون يدبر مخه وانا جداني. يا كرم، يا وليتي تقول لها راني نعلفك، وليت بهيمة. يا الله يسمح لك، الله يسمح لك، انا راني صبرت معاك يا في كلش، يا ضربتيني وبيتيني بالجوع، سمعتيني الهضرة وخاصمتي عليا وضحكتي عليا الناس وسمحت لك. كي دير مع سيدي ربي يا رابح، كي دير. ايوا نيشان مالك كذبت في هادي، راكي بهيمة. انا كان كنتي جيتي مرا وقاده وكاع ما ديريش هكا، وسيري طلي على لالياتك، سيري اشوفي كيطيروا يا لطيف. الله الا هزي رجالتهم وهما اللي راهم يخدموا ويدرسوا، اما انا راني ندرس عليك انا هنا، واش انت راكي ديري انت؟ ايوا الله يسمح لك يا رابح، الله يسمح لك يا بلق، يا حقي غادي ناخذو عند سيدي ربي، يا اما هنايا ما بقى حق، او حتى انايا وحقي غادي ناخذو هنا ولهيه. او كي نجيب عليك الضره ونجيب لها اللاك، واللي تجيب ليا الدراري والهراري، تجيب ليا الولد اللي يهز او الاسم ديالي، واما انتي بعصتي ليا هذيك البنت او صافي. علاش غادي تهزي لم وانت راكي والده الولد، وكيتي انا اللي ما عندي لا ولد لا والو اللي هي سميتي.